الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب؟ إن شاء الله بخير. جبنا لكم فيديو جديد واخيرا. هذا الفيديو عن Clash of Clans. طبعا راح تبدأ الحرب الجديدة 4 ساعات، وانا خلينا نشوف مين راح اهجم عشان اتذكر اي واحد، لاني انا من هلا محدد على مين راح اهجم، على هذا. يعني هو يعني هون اذا هذا الحد بده يهجم هون قبله راح يهجم من هون. لكن خلونا نشوف انا يعني وين حددت اول. لا لا، هذا خليته لا ضعف واحد. يمكن انه ما بعرف شو اسمه هذا ضعف واحد. يعني احنا انا ضعف واحد. والله انا بهجم، ليه انا بهجم؟ ليه؟ من قبل كنت هون هون. بعد عراق gamer هون، عراقي gamer كان. كيف؟ ليه؟ لحظة ارجع لكم. يلا رجعنا لكم، بس امي كانت بدها تحكيني. ما بقدر اتبرع لكم هلا، يعني انه بدي هلا ما عنده انه ما بكفوا، يعني ما ما يعني ما بكفوا بعطيكم، بس لانه أنا ما معي كتير، عم درب هاي. خلينا نشوف قديش احنا معنا 2. خلينا ندرب هدول يصيروا full. بدي هدول، يعني بدي، انا بحب هدول تبعات سهام. شو بيقول؟ بدي اطلق سهام. okay، يعني طبعا حتى انا طورت، عن طريق انا، يعني هون راح احط هون خلينا نحط هاي الدفاع الجوي، يعني نحتاج الكثير. يمكن يهجم علينا واحد ولا شو يقولوا. والله تخيل انه حد برع عليه تنانين. والله ما مرة اسمع حد يبرع عليه تنانين. من قبل كانوا يحطوا اسماء هون. هاي المرة نقود منيحة، بس انه على أي حال انه ما راح نروحها كلها عشان الحرب بنكون. ما راح اروح كل نقودي، بس من هال4 ساعات بتكون هذه عملة full. يمكن، ترى مو اكيد، يمكن تكون نص، حتى انه نص منيح. خلينا نجيب، خلينا الفطر، خلينا نشوف الفطر كام. إذا شي مرة طلع لك هيك شيء غريب، يعني أول ما تشوفه هيك مثل الطاولة الصغيرة أو هيك شيء مثل الصندوق، يعني لازم تكسره. هو صندوق مجوهرات، وقت اللي بتكسره يعني بيطلع لك أكثر من، يعني بيطلع لك كثير مجوهرات. هلا خلينا نشوف شو الفيديو. مين يوتيوب؟ من هذا؟ خلينا نوقف الفيديو ونرجع لكم، بس راح لكم شو القناة. okay رجعنا لكم ورجوع. يلا الدرع. يلا خالص ما بدي درع ولا شي، ما ذرة. يوخ لازم انتبه، ما لازم اطلق هاي هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. yes لا يا أغبياء. yes هجموا هون. تعال لازم ننتبه انه طبعا اول شي هجمت هدول تبعين السهام، هجمتهم على هذيك، لان هذيك اكبر مصدر لل انه موتك. وكمان هذه يعني لازم تقدروا إذا ما قدرت رح أندم، لأني دفعت كثير نقود. بسم الله الرحمن الرحيم. هجوم! كسروه! وأخيرا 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 ها؟ هاي بسموها هيك تدمير، هذا تدمير ما هذا لحاله خالص. وات خلاص ما تطلع. قلت لكم هاي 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 أكبر إصدار إزعاج. هذا المتعة جوي مثل البطاطا. شو اسمه هذا؟ ما بطيء أنا الحمد لله أعداء. بس تعرفوا شو هي غلطته؟ أنا عملت 5 بس من هدول. خلاص هون هيك 10. غلطتي إن أنا بعمل من هدول. هلو اي بي. اكيد عالم عم يحكوا. نيكون السلام. والله لما كان ما بيحكوا كلمة. bonjour ما حدا بيحكي. أنا فاضي. بدي بس إيش ما يفرق خدهم. ما أدري ليش أنا بحب أعطي بس. تعال تعال خلصنا. أنت بس بدك ساحر ما دخلنا. صار I'd like to join your clan. هاي أمريكانية تم الرفض بواسطة shadow. yes والله أمريكاني. أي شيء أي شيء كتبت لا لا أنا شو بدي أسوي أصلا؟ بدي أجيب والله فات. هلا. على اي حال لانه ما بعرف شو اعمل. هذا ما كثير منيح، يعني اذا بدك ترقي انت انصحك بس بهذا القوة. وكمان هذا البرب يعني يحتاج كثير ترى انك ترقيه، هذا يحتاج اكثر من level يصير منيح. بس تضل عم ترقي ترقي ليطلع بلا. الأشياء القوية إذا رقيتها خلاص تبقى قوية، بس تصير أقوى. صحيح. نعم. هلا ما في حدي. هلا على حال من قبل فتحت سيرة كمان فاضي. من قبل كان العملاق كان أقوى من كذا، كان أقوى. وكنت إذا بدك أنت كان هذا ما في هذه السرعة، يمكن ما تتذكر، بس إنه ما كان كثير منيح. كان العملاق أقوى قبل يعني. هلا هلا شكلهم ضعفوهم. والباربيان كعادته أبو أنف. أول مرة انتبه لأنفه هيك. هذا كتير أوي، عنده قرون من ألماس. يلا على أي حال كذا وصلنا نهاية المقطع. لا تنسى تسوي like، اشتراك. كان معاكم نجم من قناة نجم الدين طليمات. يلا مع السلامة.